راح اسوي لكم اغرب تجارب ممكن تشوفن بحياتك. معقولة هذا الفحم يقدر يتغلب على الثلج؟ بالبداية راح انفخ هاي النفاخة من دون ما انفخ بيها. نجيب بطل ونجيب سودة، وبعدين ندير السودة بالبطل ونلبس النفاخة بيه، وشوفوا شلون انفخت. عمي قلت لكم نيوتن خليه يطبق على صفحة. نروح للتجربة الثانية. هذا المي خابط، شلون تصفية وتخليه صالح للشرب؟ وهمين نجيب بطل ونشقه. اليوم ما ادري ايش عندنا ويا البطالة. نلبسه بهيك طريقة وبعدين نحط له كلينس، وهسه ندير المي، وورا ثواني شوف شلون جاي ينقط مي صافي جوه، او شوف المي شلون كان وبعدين شلون صار. نروح للتجربة اللي بعدها. من زمان اتساءل اذا جمعنا الفحم ويا الثلج من اللي راح يغلب؟ تعالوا خلينا نشوف. جبت فحم وخليته على النار، وبعدين جبت ثلج، خليت الفحم يشتعل زين، وهسه راح نجمعهن سويه. شو هذن اول ما خليتهن قبل طفى الفحم. طبعا انا كنت ادري انه المي راح يغلب، بس ردت اجرب اذا اثنينهن صلبات. هسه مشونا للتجربة اللي بعدها. شوفوا هاي المادة اذا تضربها قوي راح تصير صلبة بيدك، بس اذا تلين ايدك قبل راح تموع بيدك. شوفوا هسه من جاي اعجن بيها هي صلبة بيدي. شوفوا بس.